السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في نقطة تفتيش. وموضوعنا النهاردة عن الدين. هل الدين له أهمية وهل ممكن الاستغناء عنه؟ كلمة الدين في اللغة العربية لها عدة معاني، أهمها واللي له علاقة بموضوعنا هو الطاعة والانقياد. وبالنسبة لعلم الاجتماع برضو كلمة الدين لها عدة تعريفات، لكن بشكل عام الدين هو مجموعة المبادئ والأفكار اللي بيؤمن بيها وبيطبقها شخص أو مجموعة. وبناء على التعريف ده نقدر نقول إن مفيش إنسان بلا دين، حتى الشخص اللي بيقول بشكل واضح إنه لا ديني أو حتى ملحد هو في الحقيقة بيؤمن بدين، لكنه دين خاص بيه هو، مجموعة أفكار ومبادئ بتحكم قراراته وتصرفاته، حتى لو كان مبدأه هو حريته المطلقة في فعل أي شيء بلا حساب أو عقاب من أحد. ده في حد ذاته دين. يعني باختصار الدين لازم من لوازم الإنسان، ما دام الإنسان حي وليه إرادة حرة فهو بالضرورة ليه دين. هل يقدر الإنسان إنه يخترع دين من اللا شيء؟ يعني بدون الاعتماد على مصدر إلهي سابق؟ الإجابة بالطبع هي بلاش إحنا نقول لكم الإجابة، وتعالوا نسمع الكاتب والمؤرخ البريطاني الملحد نيال فيرغسون وهو بيتكلم عن الموضوع ده. تعالوا نشوف. It's very hard for an atheist to invent from first principles a good ethical basis for behavior, because actually in the natural state human beings don't behave well. They're quite strongly tempted to behave badly, and we're evolved in ways that actually encourage bad behavior. We're designed to kill strangers. We're designed, in fact, to steal. And so it's very important that there should be an ethical framework within which we live. And my dilemma is that I don't really believe in any divine policeman or any afterlife payoffs, but I do believe that we should live well. We should obey some moral code that we're not likely to invent for ourselves. نيال فيرغسون الملحد، واللي بالمناسبة يبقى زوج الملحدة المعادية للإسلام آيان هيرسي علي، بيقول إنه صعب جدا إن شخص ملحد يخترع قواعد أخلاقية جيدة من المبادئ الأولى. والمبادئ الأولى ده يا جماعة ده مصطلح فلسفي معناه الافتراضات الأساسية أو المسلمات اللي ما نقدرش نستنتجها من افتراضات تانية. زي لو قلنا مثلا كل الرجالة أشرار وفلان رجل إذن فلان شرير. المبدأ الثاني والثالث ممكن نستنتجهم منطقيا من المبدئين التانيين، لكن المبدأ الأول هو افتراض أساسي أو من المسلمات وما نقدرش نستنتجه من المبدئين التانيين. يعني باختصار الملحد نيال فيرغسون بيقول إن الملحد ما يقدرش يخترع أخلاق جيدة بدون الاعتماد على مصدر آخر، بدون الاعتماد على دين في بالفعل الأخلاق دي. يعني الملحد ما يقدرش يمنع الحقد أو الحسد مثلا في المجتمع باعتبارها سلوكيات غير أخلاقية، أو يشيع العفو في المجتمع باعتبارها سلوك أخلاقي، لأن بدون وحي إلهي يحدد للإنسان السلوك الأخلاقي والسلوك غير الأخلاقي بتصبح كل السلوكيات نسبية، خاصة بالنسبة لشخص ملحد لا يؤمن أصلا بوجود إله بيعاقب المخطئ على سلوكه غير الأخلاقي أو يكافئ المحسن على سلوكه الأخلاقي. وده اللي اعتبره نيال فيرغسون معضلة. وطبعا ده معضلة بالنسبة له. وتأكيدا لكلام نيال فيرغسون إن الملحد ما يقدرش يخترع قواعد أخلاقية أو إطار أخلاقي بدون ما يلجأ لمصدر آخر، تعالوا نشوف ملحد تاني وهو عالم الفيزياء النظرية الأمريكي الملحد لورانس كراوس لما اتسأل عن زنا المحارم يا ترى قال إيه؟ تعالوا نشوف. Why is incest wrong? It's not clear to me that it's wrong. Okay. It's clear to me. There's an evolution. No. Listen to me. Listen to me. Wait. Let's give him the respect, please. He's got a You justification. ask me a question, and if you want me to answer, I will. Yeah, of course. Okay. Do it. Okay. The point is, most societies have a taboo on incest, and it's an empirical one. Generally, incest produces genetic defects. Yes. Okay. And so in general, there's a physiological reason and a societal one why incest is wrong. Yes. Okay? But if you ask me the question, is it, and this is an interesting question,
we are in, by the way, it's an ingrained, there's an ingrained incest taboo in almost all societies for that reason. Sure. Because societies want to persist, so it works. But if you asked me a priori, for example, the question, if a brother and a sister loved each other and used contraception, is there something absolutely morally wrong about that? And that, by the way, and it was once, and they went off and it didn't affect anything else, I'd have to think about it because I don't think there's any absolute condemnation of that fact. If they love each other and care for each other and they go off and it doesn't affect anything else, Okay. would I recommend it? No. لورانس كراوس بيقول انه مش شايف ان زنا المحارم شيء خاطئ بشكل واضح، وانه بيقول ان زنا المحارم ممنوع في اغلب المجتمعات بناء على التجربة. يقصد ان المجتمعات دي جربت زنا المحارم فادركت انه بيسبب اضرار وراثية للاطفال اللي بينتجوا من هذا الزنا، فمنعته واعتبرته ان هو خطأ لان المجتمعات دي عايزة تحافظ على نسلها. والحقيقة أن الفطرة الإنسانية السليمة تستقبح وتستبشع زنا المحارم، ومنع زنا المحارم مصدره ديني بالأساس. لكن لورانس كراوس ملحد ولا يؤمن بأي دين، طبعا بالمعنى الشائع لكلمة دين، فحاول يبرر منع زنا المحارم بأنه منع مجتمعي ومنطقي قائم على الأضرار اللي المجتمعات أدركت أنه بيسببها. وبما أنه منع قائم على سبب بحسب رأي لورانس كراوس، فكان المفترض أنه إذا زال السبب يزول المنع تماما. لكن لورانس كراوس قال If a brother and a sister loved each other and used contraception, is there something absolutely morally wrong about that? And that, by the way, and it was once, and they went off and it didn't affect anything else, I'd have to think about it because I don't think there's any absolute condemnation of that fact. If they love each other and care for each other. بيقول إذا أخ وأخته بيحبوا بعض واستخدموا وسائل منع الحمل ومارسوا زنا المحارم مرة واحدة بس والموضوع انتهى، فهو مش شايف إن في أي خطأ أخلاقي في ده. وهنا وقع لورانس كراوس في تناقض منطقي، لأنه رغم إنه افترض زوال سبب منع زنا المحارم من وجهة نظره باستخدام وسائل منع الحمل، كان لازم يقول إن زنا المحارم أصبح شيء مباح تماما لأن مفيش شيء أخلاقي خطأ فيه، لكنه رغم افتراضه زوال السبب اشترط عشان يوافق عليه إنه يتم مرة واحدة فقط. وده لأنه مدرك باللي باقي من فطرته الإنسانية إن ده فعل قبيح، وكان واضح جدا من طريقة كلامه وتعبيراته إنه يشعر بالخجل من اللي بيقوله ده، لكنه في نفس الوقت عايز يتمسك بالأفكار والمبادئ اللي هو مؤمن بيها واللي بتتيح الحرية الفردية ومش بتعترف بحاجة اسمها أخلاق كقيم ثابتة. كل شيء بالنسبة للإلحاد هو أمر نسبي خاضع لحرية الإنسان. انت ممكن تلاقي ان في شخص ملحد عنده اخلاق، لكن الاخلاق اللي عنده دي مش بسبب انه الالحاد ما يقدرش يصنع مجتمع اخلاقي لانه اساسا لا يعترف بوجود ثوابت اخلاقية. وده هو سبب عداء الملحدين الشديد مع الدين بشكل عام ومع الاسلام بشكل خاص، وده اللي قالته تحديدا الملحدة ايان هيرسي. But Islam is not just a religious narrative or a religious institution. It is also, and perhaps more strongly, a political system. And it's that political system that has a vision and a purpose for how humanity ought to live with one another. Who is bad, who is good, who is a believer, who is an infidel. Establishing Sharia law, the place of women, the place of men, what should be done to gays and others. That political system that dictates every aspect of life that I think we all have problems with. زي ما شفنا مشكلتهم مع الإسلام إنه في ثوابت بيحدد الصح من الغلط، بيحدد الأخلاقي من اللي مش أخلاقي. في الإسلام زنا المحارم حرام، ليه؟ لأن الله سبحانه وتعالى حرمه، مش بسبب الأضرار الوراثية. والزنا بشكل عام حرام برضه لأن الله سبحانه وتعالى حرمه، مش بسبب اختلاط الأنساب فقط. قد يكون ده يعني ربما من الحكمة أو إلى آخره، لكن ربنا سبحانه وتعالى مش حرمه فقط من أجل هذا السبب. وبالتالي ما ينفعش واحد أو واحدة غير قادرين على الإنجاب مثلا يقولوا إن مسموح ليهم بممارسة الزنا لأن مش هيحصل اختلاط في الأنساب.
باختصار مشكلتهم مع الإسلام هي إن الإسلام بيعطي للإنسان أهم شيء في الحياة، الهداية. الإسلام بيعطي الإنسان الإطار الأخلاقي اللي اتكلم عنه الملحد نيال فيرجسون زوج الملحدة آيان هيرسي، وقال إنه مهم جدا للإنسان إنه يعيش من خلاله، وإن الإلحاد ما يقدرش يخترعه. الإسلام يا جماعة مش قيود وتكاليف فقط، الإسلام جاء رحمة من الله سبحانه وتعالى بالبشر عشان يرحمهم من الحيرة والتيه في محاولة الوصول للصح من الغلط، بدون وجود أي إطار ثابت بيحدد الصح صح ليه والغلط غلط ليه. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. للأسف وقت حلقتنا خلص، استنونا بكرة قبل ربع ساعة من دلوقتي في نفس المكان هنا في نقطة تفتيش. السلام عليكم.